Partie الثالثة من sans façon. كالعادة public مازال في forme اللي يحضر معنا اليوم، و les invités نتاعنا في forme: لمين النهدي، مروه العقربي، فيصل الزين، لبنى سديري، محمد الداج وطارق بعلوش. سهل برشا، تنجموا تربحوا معنا الدار. تبعث دار DAR بال SMS على 85 805. دار ان شاء الله في سكر S plus 2 ليك انت. Vas-y، ما تبخلش على روحك، ابعث توا SMS. ان شاء الله يا ربي كون انت الفايز خويا. اخطانا من الكري ويزينا من الكري، مادام les invités نتاعنا خويا في forme. شكون مغروم بالموسيقى الساعة هنا؟ انا. طارق. كلنا كل مغرومين بالموسيقى، باش نغنيو الكل بعد شويه. ما قبل، سي لمين، احكينا ساعة على العروض، وين ما زالت متواصلة نتاع ليلة على دليله. طبعا توي كان بصدد اعداد عمل جديد. ساعة بالنسبة للعروض وقفنا شويه، راحة نسبيه. المسرحية الجديدة ان شاء الله باش تكون في النوع ال one man show، مسرحية ذات الممثل الواحد. ان شاء الله باش تكون مفاجاة ساره لهذا الشعب الكريم، surtout pour les jeunes. One man show واحد اخر. One man show، هذه الرابع one man show، وماهوش من السهل باش الواحد ينجح المرة الرابعه. شنو اسمه؟ والله مازالت العناوين ماهيش قارة، ولكن خذيناه العنوان باش يكون يشبه شوية في هاك سردوك الريشو، اما المرة هذه في هاك الشعب الريشو. ايش خلوا فينا يا سي لمين؟ Déjà متريشنا مشينا. يعني هذا معناتها ان شاء الله باش تكون حاضره في شهر افريل، مسرحية دوم ساعتين ودرجين كالعاده. الشيء اللي نوعد به ان باش تكون المرة هذه الكره عالية برشا. ال barre الفوق برشا. Oui. ان شاء الله بالتوفيق يا سي لمين، ان شاء الله خويا ربي يوفقك. به فما حاجة صغرونا نشوفوها مع بعضنا ومن بعد نرجعوا نحكيو مع بعضنا. Donc نشوفوا مع بعضنا ونتفرجوا مع بعضنا ونرجعوا نحكيو مع بقية les invités نتاعنا. ليلى على دليلة. Merci tout le monde, إن شاء الله تكونوا تفرحتوا. ان شاء الله بالتوفيق. عروض تبارك الله كلها ناجحة، العروض الجاية وين سي لمين؟ الحمد لله، هذه اللي شفتوه تويكا معناتها هي الجولة اللي قمنا بها في كندا ثم في اوروبا ودبي وقطر. حلينا سوق جديدة اللي هي السوق العربية، ما عادش نمشيو في نطاق التبادل الثقافي برك، ولينا معناتها يخلصونا معناتها كما عباد ربي الكل. خلصونا. طبعا كما قلنا معناتها العروض مازالت بعض العروض طلبات موجودة، ولكن مش نقلوا من العروض. محمد علي كما تعرفوا يحضر في السلسلة نتاعو هذيك ال boîte noire، ان شاء الله معناتها الصندوق الاسود. Voilà. سمعنا اللي ان شاء الله فما احتمال انه باش تصير concrétisation نتاع ال projet. لا، وباش يحولها الى شريط سينمائي. هذا معناتها ان شاء الله عندنا وعود من وزارة الثقافة لتمويل هذا المشروع الضخم، لانه مشروع ضخم. كذلك وليد قاعد يحضر في un court métrage، déjà بدا ال casting، واللي معناتها يحب يشارك في هذا الشريط معناه كان يتصل بوليد النهدي للمشاركة، اناث وذكور. Un très bon projet معناتها رغم صغر حجمه ولكن انا متاكد كبيرة. هاو باش يجي ان شاء الله بقدر ربي وليد، بقدر ربي باش يكون حاضر هنا بحذانا. و donc تحية كبيرة برشا ليك سي لمين الدالي والوليد. Voilà والوليد. نحكيو على جديد نتاعكم مروه وفيصل ان شاء الله بعد شوية. ما قبل قلت لكم نلعبوا غناء tout de suite، كمل غني ومن بعد نرجعوا مع بعضنا. فما باش نحكيو كما قلت على جديد نتاع مروه ونتاع فيصل. Donc tout de suite كمل غني في sans façon. Donc ال principe نتاع كمل غني سهل على الاخر، كل مرة دنجر باش يحط لكم اغنية، كي تقف الاغنية يلزم واحد فيكم يكمل يغني. Donc نبداو مع فيصل الاولاني. Donc ال micro هاو بحذاك. الموهبة الشابة الفنانة الطويل فيصل بالزين. دنجور موزيكا tout de suite. يا محملني أدية يا ريت. ايامك عليا وسلمتك بيد الله. الله يا محملني يا ديا، يا ريت ما شفتك وجابك عليا، يا خسارة تعبي وياك ما تستاهل انا جواك. يا ظالم لا ترحم، لا يبكيني عذابك، لا ابكي ولا اتألم، لا يغرك شبابك، دنيا وبيك عايش رغما عني وعنك، وما ارضى بلا لا حب ولا بترجى منك، سلمتك بيد الله، سلمتك بيد الله. اقوى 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 اقوى. والله نجربوا بالزهر، كل واحد يجربوا معاه غنايه بالزهر، اما تبارك الله عليه والله ناخذوا بيه خويا شوية مهرجانات في ما شاء الله، نبداو شوية مهرجانات خويا في الصيف سنة تنفع. اي تبارك الله صوته ممتاز راهو. جورج وسوف، قدم لكم جورج وسوف. كمل غني مع طارق بعلوش. طارق بعلوش. يا بعلوش. Yeah. You used to call me on my cell phone late night when you need my love. Call me on my cell phone. مين معانا؟ ها حكومة هاي هبلي زيدي خدي وما همشي مواطن عنده مشي يقولوا لكم ووه. صحيحة؟ صحيحة صحيحة ولا؟ كمل غني مع مروة. مروة اي مرة شوف لها اغنية صعيبة شوي، مش عارف كان تحفظها ولا لا. على الدو. وتعشت الغمرة الليل حياتي رح يطول عمرك، نامي على صدري وتعشت الغمرة الليل حياتي رح يطول عمرك. محمد الداش قبل ما تبدا، محمد juste قبل ما تبدا بالله طلع تعرف تغني ولا ما في بالي بها؟ صفاء طلع تعرف تغني والله تعرف تغني، خمش اعمل carrière تاع موسيقى. غلطت في الكلام امين راهو فدلك عليك مش بالرسمي. غلطت في الكلام. غلطت في الكلام. شنو normalement تقول نامي على صدري تعيش امي الغابرة، مش تلمو تنظف في الدار، نهار كامل تنظف في الدار. محمد الداش tout de suite. العب يا توتو، العب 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 يا فوق، نقمش في الحفلة وين، العب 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 العب، نقمش في الحلفة وين. شنو هي اللي كنت تغني فيه يا داهش؟ اغنيتها هي خاطر قبل ما تخرجها. قداش تعطيه هنا بالتصفيق نعرف 16 17. كمل غني مع سي لمين، لمين النهدي. صيروا ريدوا شلام يا عذابي يا جميل بلاد القبلية، جميل بلاد القبلية، على أم العيون ملاح بيت الناس مالكيفية اللي قالوا خاطبوها لموا جماعة وعطوها بألف ريال بخلاف الشيخ المخفية. اسمع بصراحة ما عندكم ما تقولوا. اسحاق تصفيق اقوى. لبنى سديري ميرسي. نلعبوا كمل غني مع لبنى سديري. ماني خايفك. Ne me quitte pas. Il faut oublier tout. لا، بشوي بشوي، ما تعاونهاش، ما تعاونهاش. Ne me quitte pas. Dis-moi mes parents. Je dis quoi, s'il vous plaît؟ بقى اسمع، apparemment مش ندمت في عملتها العمل، ندمت، اما يظل حفظتها مرة هكا. بعتيها ترى، خلينا نجربوا مع مرة. هاي ترى هاي. باش تبدا سي لامين. Il faut oublier tout. Tout, tout, tout. Tout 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 tout. S'enfuit déjà. Ils s'enfuient déjà. معروفة. Oublier le temps. Qui est le temps؟ Malentendu. آه. لا، ما حفظها. مش حافظتها. مثال مثال، تصفيق عليهم اليوم الكل، bravo bravo. خليها خليها. لا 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 لا. تصفيقة كبيرة اليوم الكل، bravo bravo. ابتداء من توا في sans façon ما عاد يتكلم حتى حد، خاطر نلعبوا الكلمة لا. الكلمة لا بطلب من الجماهير تقعد موجودة معنا ال jeu هذا. نلعبوا tout de suite كلمة لا مع طارق بعلوش، محمد الداش ومروة العقربي. voilà، امشي انت من غادي لوين. جاي. انت من الغادي، انا من هي تبع. بعلوش وين ماشية مروة يتبع فيها. ديما كيك انا ديما جرتي. نلعبوا tout de suite ال chrono باش هذا محمد ما عادش تتلفت. الكلمة لا tout de suite. نقص. قص. قص، إجابة صحيحة. جمل. بقرة، بهيم، حصان، زرافة. زرافة صراحة. بسكليت. بسكليت صراحة. فكرة، كنفورة، كعبورة، أنبوبة. أنبوبة. سيد سيد. سيد صحيحة. Arbitre. حمرا حمرا. طاجين. كلي بالة. طاجين. برويطة. برويطة. انطلق امشي. فين؟ كوالا. صاروخ صاروخ. Berceau berceau. قصاص. لا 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 لا، ما تلفتش ما تلفتش، ضيعتوا الوقت على الواحد. قصاص، نجار، كيف منشار منشار. عندها اسم هذيك. بس contrebasse. Contrebasse. امشي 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 امشي. روبا، بلاي ستيشن، ordinateur، تليفون. برافو، طبعا نعطيكم les réponses صحاح. اسمعني، اقوى لقطة تعرفوا انا هي ولا اقوى لقطة؟ الصاروخ. الصاروخ محمد الداش في الصاروخ. بالله عاود على بلاصتك محمد غريب، وانت قاعد وانت قاعد. الصاروخ كيفاش؟ بي بي بي. لا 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 لا. توا اخويا قدام الجمهور والناس فرش ديارهم كذا، شو عملت قبيليك؟ مش ما غمضتش عينيك، انت عملت بعينيك؟ من على صاروخ بي تو. لا لو ياخذ score. نلعبوا مع فيصل، لبنى وسلامين. تفضلوا بعضنا، مرحبا. سلامين انت تمشي من غادي. قولوا لي. Tour Eiffel. لا لا، شنو؟ نخلة. نخلة oui. بدلوا البلايص بدلوا. Tour Eiffel تعمل هكا وينك؟ فيل. فيل صحيحه. شوية تاخذي طولي يتعد. Machine à laver. برافو. Machine à laver. برا سي لامين فيسع انت تو، فيسع فيسع الوقت يمشي. لا ما غير كلام، ما غير كلام، غير كلام. Danseur. لا عاود عاود. Danseur. Chanteur. شنو هو؟ شنو هو؟ فما حس يعملوا، تنجم تعملوا مثال. Chanteur. مايكل جاكسون. مايكل جاكسون. Danseur chanteur. قربت. جنرال. شنو؟ شنو هي؟ جرايدي. Capitaine. Sergent. في سامان. عروسه متصدره برنوس. صحيح جبنا هكاك هكاك. شبه. يعلقوا فيها. معليق ما طلعتوش، بدل بدل. معليق معليق بدل معليق. ما عرفتش تفسر. باهي سهل ياسر ذا. انت من غير كلام. خدام حزام. لا من غير كلام، من غير كلام. ما تكلم. بلو بيوش. بلو سطل. سطل سطل. يا عملت لك هكا. مازالوا 10 ثواني سي لامين. مثلها هو قبل. سيد نمر. قرد. لا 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 وفاء الوقت. نمر صحيح. وفاء الوقت. مروض مروض مروض. سيد نمر قلت لك نمر. مروض. هو اسمعني، العبرة بالمشاركة هو هكا ولا اي؟ العبرة هي العبرة بالمشاركة. Donc l'équipe اللي ربحت رسميا ساهل وظاهره على الاخر، داهش بعلوش ومروه 9 اجابات صحيحه. 5 اجابات صحيحه لامين ولبنى وفيصل. خويا اسمع، شو حسيتها handicap معاكم؟ عليه حسيتها نقطة ضعف، ما عادش. ليه لبنى ليه؟ معلاق كيفاش تعمل معلاق؟ سهلة على الاخر، ما كنت نجم تعلق. المعلاق والعباد تعملهم كيكا. انت معلاق سهلة على الاخر، مو حاجة تحط عليها، حاجة تعلق عليها. به فيصل خويا شبيك بدات بلاصة انت وبعلوش؟ لقيته في بلاصة. فك البلاصة طلعك الفوق. به شنو عندك جديد فيصل؟ كل جيل ياخذ وقته. سامحني فيصل غالي، juste حبيت معناها فيصل خويا معناها حتى مع المستمعين والمشاهدين والناس الكل، حبيت نشوف الدنيا من الفوق. شوف الدنيا اول مرة شوف الدنيا من فوق. فيصل شنو عندك جديد؟ في فرقه بلديه تونس نوجه تحية لاصحابي الكل وزملائي وبلديه تونس الكل. عندنا عمل جديد اسمه cauchemar، باش نقدموه في عروض ان شاء الله على قريب. قدمنا cauchemar؟ لا المسرحية عنوانها cauchemar، اما هي مسرحية تضحك. حاجة ممتازة ما دام فيها انت راهي طيارة bien sûr. عايشك. في فرقه القناع النجم اللي هي فرقه زوجتي، عندنا ملا حصله زاده كيف كيف، وعندنا عروض على قريب في قروان وفي صفاقس وفي منوبه. عندي سؤال مهم. تفضل. علاش هالمده هذيا كل ما نشوف لي حل ريحتك ما فماش؟ والله ما نعرف، سؤال انا بيدي نطرح فيه على نفسي. ريحتك ما فماش. انا بالاساس ممثل مسرحي، انا ممثل في فرقه بلديه تونس للتمثيل. ما كلمك حتى حد لا على فيلم وننشط في نوادي. لا ما عيطوليش، فما casting dernièrement عيطولي قالوا لي مخرج درا شنو روسي اختارك في روسي même pas تونسي. روسي ما نعرفوش وما نعرفش الحكاية. حسيلو l'essentiel انا ننشط في المسرح، وانا بالاساس وسي لامين يعرف اللي انا ممثل مسرحي. عندي des clubs في l'espace culturel فضاء القناع النجم اللي عملته زوجتي في الدندان منوبه. تحية زوجته بالله. رابع مرة يثبت على زوجته. وعندي projet جديد ان شاء الله ربي يسهل فيه، استشرت فيه خويا لامين قبيلة خاطر هو زعيم ال one man show في تونس، وانا لامين نعتبره من انا صغير نحب نتفرج فيه. باش تعمل one man show؟ باش نعمل one man show. هذا اخبار exclusif. وقتين ان شاء الله باش تبدا فيه؟ باش نبدا في les répétitions. One man show غريب من نوعه، لما كنت نحكي انا وخويا لامين، لانه انا مش نعمل one man show باش نجيب شكون يكتب لي نص ونعمل عمل مسرحي، لا انا باش نعمل CV rendez-vous فيصل بالزين اللي هو فوشيكا وسطيش وعزيز والكل مع بعضهم، وحياته من اللي بدات حتى لتوا في rendez-vous public direct في كل عرض مسرحي. مادام متاكد ان شاء الله باش تكون حاجة حلوة برشا. ولمين عطاني faveur قال لي. في كلمتين شنو قلت له؟ juste في كلمتين. انا شخصيا نمن بقدراته، لانه معناتها برهن وورى في عده مناسبات انه ممثل قدير، وخاصة في المسرح، لانه المسرح كما تعرفوا هو اب الفنون. انا نشجعه ونقول له رد بالك ما تدخلش الكليشيات وما تدخلش للنكت، امشي للمسرح. يعني اذا كان تولي تعمل تجسيم وتجسم شخصيات، مادام انا ماذا بيا ما تحرقوهاش الحكاية، خليوها بيناتكم من غير ما يسمع حد، متاكد باش تكون حاجة حلوة برشا. مع ال public متاكد باش نمشيو كلنا، ريت كلهم باش نمشيو نتفرجوا ان شاء الله في العرض هذا. يا سيدي tout de suite قبل ما نحكي من بعد ان شاء الله على الجديد نتاعك، نلعبوا jeu جديدة اول مرة باش تكون موجودة في Sans Façon تقريبا مع les invités ولا المزيانه كلهم، 90% des jeux جدد اليوم في Sans Façon، اسمها قطوس في شكاره. يا سيدي قطوس في شكاره، principe ساهل على الاخر، كل مرة باش نجيبوا بياع يكون واحد منكم انتم باش يبيع حاجة هو ما يعرفش شنو هي، ما لازم يقنعكم باش انتم تشريوها. donc l'objectif انه ما يسكتش بكل، ديما يتكلم ويحاول انه يبيع لكم الحاجة الموجودة. donc نلعبوا مع طارق بعلوش. تفضل طارق، مرحبا. غازي نجيبوا له خويا باش تبيع حاجة طايره على الاخر. باهي donc voilà طارق ما يلزمكش تراها، تقف لهنا، voilà تقف لهنا بالضبط، ما يلزمكش ترى شنو في وسطها. هنا وين ناخذ؟ voilà donc ورا اللي باش تتحط، voilà donc ما يلزمكش ترى، اقرب طارق، voilà حط يدك خويا لهنا باش تبيع لنا الحاجة هذيا. نبدا؟ تفضل سي طارق. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم في قطوس في شكاره باش نبيعوا لكم قطوس منال العمارة. donc voilà باش نبيعوا لكم حاجة ماهيش عادية، produit تنجموا تستعملوه كل يوم، تنجموا تدهنوا به الصباح، تدهنوا به في الليل، تنجموا زاده مثلا يمشي بال pilette ولا بال pilette سواقر. oui pilette سواقر، يمشي ب pilette سواقر، يمشي بسته pilettes. هذايا علاش 6 pilettes؟ سالوني انا بدي ما نعرفش، خاطر اللي صنعوا صيني الجنسية وهو اللي اخترع الحاجة هذيا. وقتاش نجموا نستعملوها هذا؟ الصباح، العشية، القايله؟ نستعملها وقت ما تحب انت، وقت اللي تقلق مثلا في الدار، تقلق في الدار تنجم تخرجها تغزر لها مليح، فهمتني، ومن بعد معناها تدهن بها ظهرك، وباهي للروماتيزم. كي راسك يوجع معناتها تنجم كي راسك يوجع، oui bien sûr تنجم تاخذ منها واحدة الصباح، واحدة في العشية، واحدة في الليل، وتنجم معناها تخرج تسهر تاخذ زوز مع بعضهم، قدر ماك تعرف نجم تهبل اكثر. تاخذ زوز. باهي الاستعمالات نتاعها كبار وصغار ولا كبار كهو وصغار كهو؟ لا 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 لا، المشروع وال produit نتاعنا نجموا يستعملوه كبار وصغار واللي يمشي على الحسير، سهل على الاخر. تسالوني تقولوا لي علاش؟ تقولوا لي علاش؟ tout simplement على خاطر ال produit نتاعنا حاجة ما فماش منها قبل، ما تصنعتش قبل، يمشي بال pilette، en plus تخرج تسهر بيه، ما فماش منه bien sûr. بعلوش قداش سومو هذا؟ سهل على الاخر، سومه في متناول الجميع، 12800 زائد مصاريف الشحن. زائد مصاريف الشحن. وموجود منه في تونس برشا ولا؟ bon في تونس موجود منه معناها بكثرة بصراحة معناها. تصفيقه كبيرة طارق بعلوش، شوف على شنو كنت تحكي. اهلا وسهلا. تشري ولا ليه؟ ما وراناش كيفاش تدهن بها. اي داهش تشري ولا لا؟ لازم يوريني كيفاش يدهن بها. من بعد يا داهش تشري ولا لا؟ والله نشري والله. تشري على discours نتاعو تشري ولا لا؟ اقنعك لبنى. حتى السوم مش بعيد. حتى السوم مش بعيد برشا. سي لمين؟ فكرة باهيه. نجم تشري انت معناتها يقنعك. غالية شوية، غليها علينا. غالية شوية 12000 مروه. 12000 باهي. سي لمين خويا احسن بياع في العالم، يتفضل بحذانا. يا سي لمين، باهي ما يلزمكش تشوف شنو في وسطها، bien sûr حاجة عالمية على الاخر، حاجة فماش ما. حط يديك سي لمين لهنا، voilà يدك الاخرى، voilà. باهي قبل ما نبداو نعلمك ما يلزمكش تسكت بكل، يلزمك تقنعنا. لحظة بركة، يلزمك تقنعنا اللي انت تبيع. لا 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 لا، تقنعنا باش تبيع لنا حاجة ممتازة برشا. يا سي لمين شنو باش تبيع لنا اليوم؟ احكي لنا الساعة شنو تنجم تكون الفورمة نتاعها؟ شنو هذا؟ دائريه. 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 باهي، والاستعمالات نتاعها في الدار، برا، في الخدمة، وين؟ تنجم تكون في الدار. في الدار. لا انتم ما تجاوبوا شيء راه، ما تجاوبوش. في الدار كيفاش تستعمل produit هذايا في الدار؟ تنجم تكون تستعمل في الدار وخارج الدار. خارج الدار، اي كيفاش في الدار وكيفاش خارج الدار؟ والاكثريه خارج الدار. الاكثرية خارج الدار. الاكثرية فاش تستعمل؟ هز لميدين، هز لميدين، هز لميدين، هز لميدين، هز لميدين، هز لميدين. اي شكون زاد؟ هز لميدين، هز لميدين، هز لميدين. ايه شكون زاد؟ شكون زاد؟ شكون زاد؟ ايه الولاد شكون زاد؟ خليني نخدم على روحي يا ديك. ايه نخدم. هز لميدين، هز لميدين، هز لميدين، هز لميدين، هز لميدين، هز لميدين. شكون زاد؟ شكون زاد؟ شكون زاد؟ 150، 150، 150، 150، 150، 200، 2000، 2000، 4000، 4000، 4000. شكون زاد؟ 4000، 4000. شكون زاد؟ اي سي لمين برسمي قداش سوم هذا؟ قداش سوم؟ انا برسمي باش ما تغلطش، باش ما تغلطش سي لمين، راهي حاجة غالية. 100 دينار، 100 دينار، 100 دينار، 100 دينار، 100 دينار، 100 دينار، 100 دينار. est-ce que تنجم تهديها cadeau المدام كي تعارك انت وياها؟ مدام غالية. ايه تحب تهديها للمدام، تفضل هديها للمدام، هذيك باش تستنى المدام، راهي تستنى في هذه المدام، تفضل. يا اللي عندك مدام تحب عليها، يا اللي تحب نسيبتك، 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 يا اللي تحب تود نسيبتك، ود نسيبتك، ود نسيبتك. يا اللي باهي نسيبتك، خاصة النسيب، هذا حاجة. خاصة نسيبتك، خاصة نسيبتك، ونعمل لك فيهم صور نسيبتك زوز كسر ونيت معاهم. هز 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 على 100 دينار. في بالك اللي فيها بلوتوث وكل ولا؟ هذه électronique، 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 وما ادراك من ال électronique. هز هز هز. نجموا نهديوها، نجموا نهديوها في عيد ميلاد ولا؟ نجموا نهديوها في العيد ميلاد. نجموا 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 ردوا بالكم، نجموا نجموا نجموا. كي تبدا مثلا انت وعارفك متعاركين تنجم مثلا ترضي بها؟ لا، كي يبدا انا وعارفي متعاركين يستحيل كان نهديها له، يستحيل كان نهديها له، يستحيل كان نهديها له. تصفيقه كبيرة على مين نادي، شوف على شنو نحكيو. ventouse حاجة عالمية، خاصة سومها 100 دينار، سومها 100 دينار. باهي يا سيدي، شكون بصراحة تشري ولا لا؟ تشري ولا لا؟ نشري انا. تشري فيصل، تشري 200 دينار. تشري لبنى. انا tellement نسيت اللي هو ventouse من اصله. تشري ولا لا؟ عارف انت السلعة سقاطه. انا normal تشري. باهي طارق. نهدي لمرتي شنو انا؟ يا سيدي زعما طيح عليه ولا لا؟ محمد الدهش. يلا. داش جبنا لك اقوى produit، اقوى حاجة ينجم يلقاها محمد الدهش باش يحكي عليها. محمد الدهش سيدي اقوى بياع في العالم، تفضل. مرحبا سيدي، bien sûr مرحبا بكم. Voilà donc هذايا حاجة باش يستعملوها النساء généralement. شوي محمد لا لحظة لحظة بالله، لحظة لحظة لحظة. محمد شو واحد راهو ما يعرفش شنو موجود في وسطه. هذه المعلومة الاولى. الحاجة الثانية نصيحة ليك انت، لا تتسرع ولا ترمي بنفسك في عرض البحر. Non généralement خاطر النساء هما اللي يسالكوا والراجل هو اللي يخلص، donc الرجال الكل مفاجاة كبيرة. بشطر الحق بشطر، donc كي تاخذ اربع كعبات الخمسة بلاش. Donc voilà الحاجة هذه تنجم تعملها صيف وشتاء. كي تيح لك الكرت. شنو لا تتسرع يا محمد، لا تتسرع، ما تسرعش، ما تسرعش مع السادة المشاهدين، راه والله لا يعرف على شنو قاعد يحكي. ما تسرعش محمد، واحدة واحدة خويا. قل لي ساعة الاستعمالات نتاعها. اي اخطانا من الاستعمالات نتاعها هكا خير. ليه تخلطها بالماء généralement باش تخف شوية. اسمع يا دهش، باهي شنو نجم نسألك عليه؟ نجموا نعملوا بها موزيكا ولا؟ Bien sûr نجموا نعملوا بها موزيكا. كيف نبداو معناتها في العائلة. محمد اسمع اللي صار ننساوه. نبداو صف. قداش سومها؟ 3 دينار. 3000. 3 دينار. باهي مثلا تنجم تستعملها كتليفون ولا 10؟ Bien sûr لا تنجم تستعملها kit main libre، تنجم voilà تستعملها kit main libre بال wifi، تعطيك في wifi détecter لك كان فما قنطرة كان فما واد، هي اللي تقول لك كان فما واد ولا فما قنطرة. ما تنجم تعمل من قبل. Bien sûr المهم الصغار يرقدوا، هذيك اهم حاجة. بالله شنو؟ انا والله عجبتني هذا بين كم. شكون يحب تسالوا حاجة سي لمين عليها ولا؟ لبنى مثلا. لا ميسالش. تحط برا ولا في الفريجيدير؟ ما تنجمش تحطها في الفريجيدير وين؟ لا ماذا بينا 30 35 degrés معناتها في السطح. في السطح. في السطح. تحط في السطح. مثلا فرضا نجم تستعملها معناتها باش تدافع بها على روحك ولا؟ والله تدافع بها على روحك مش برشا، هي بصفة عامة تاثيريه، هي الفورمة نتاعها هي اللي تاثر على تستعملها باش تدافع بها على روحك. c'est bon ياسر. اجا شوف محمد على شنو كنت تحكي. شوف بصراحة هزيتنا، والله هزيتنا المتاهات، متاهات كبيرة يا محمد. باش عرفوا قيد والله. عرفوا قيد، باش عرفوا قيد. اقنعك ساعة تشريها ولا ايه؟ اقنعني، اما انا شتيت نشوف مريم كيفاش مروه كيفاش تبيع وكيفاش نجم تقنعنا. bon نجموا نشوفوا حاجة اخرى كان تحب تجرب مروه، علاش ليه؟ كان تحب نجربوا مع مروه، تحب نجربوا مع مروه؟ باش نجربوا مع مروه مال. يا مروه. تفضل مروه، مرحبا. يلزمك تقنعنا باش نشريو في الاخر، هذه اهم حاجة معناتها، ديما تحكي ما تسكتش بكل. مش بدلوا. اي bien sûr bien sûr bien sûr. باهي juste نحب تحية بالرسمي الغازي و l'équipe technique اللي حاضرين معنا الكل. باهي شنو نجموا نبيعوا توا؟ كان تحب اعمل دوره الغادي voilà. شنو نجموا نبيعوا توا؟ voilà حاجة ممتازة على الاخر. حاجة ممتازة en plus خارجه tendance نتاع بنات المدة ذي على الاخر. عسلامة، مرحبا بكم. كيما عودتكم بالحاجات اللي نجيبها لكم. articule تسمع اختيها انت. شبيها عليا هي هذه يا مسيو. اسمع، ما تحبش تشري. ما تحبش تشري، ما تحبش تشري. donc اليوم جيتكم وجبت لكم حاجة spéciale spéciale على الاخر. donc شنية هي؟ هي الاستعمال اليومي الخارجي الداخلي. تنجم تستعملها الصباح كيما تنجم تستعملها في الليل. تتحط في الفريجيدير، تتحط في ساكك زاده يا مدام. تنجم تحطها في الساك. اي تنجم تحطها في الساك، ما يصير لها حتى شيء. تنجم تهزها معاك كي تسافر، وهذه حاجة مهمة ياسر للنساء. وشنو تصلح كي تسافر معناتها، شنو تعمل بها؟ والله تعمل بها برشا حاجات. مثلا؟ برشا حاجات. مثلا مين تدورها تدور، تعمل بها تنجم تعمل بها، تنجم تعمل بها brushing، تنجم تعمل بها، تنجم تعمل بها تنجم تطيب بها ولا؟ اي تنجم، وهي en fait maniable معناها تنجم تبدلها. اي maniable. اي هي ما تنجم تطيب بها. اي تنجم تطيب بها، هي en fait الحاجة الباهيه فيها اللي هي تتشارجا. donc تتشارجا وفما programmation، انت juste تعمل ال programmation تاعك صحيت، تنجم تعملها. وما اكثر معناتها نجموا يستعملوها نساء رجال كبار صغار. لا نساء رجال كبار صغار. تاخذ فيها 20 دينار. لا مسيو لا. تتاكل ولا؟ لا تنجم تعمل بها ماكله. ما مثلا شنو تنجم تطيب بها؟ تنجم تطيب بها لوبيا بالكعبر، تنجم تطيب بها مرقة خضرة، سلامين نعرفك، ملوخية زادة تنجم تطيب بها. مخترعة على الصغار. نعم؟ مخترعة على الصغار. لا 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 مش مخترعة على الصغار، en fait هي الحاجة الباهية فيها اللي أنت كي تشارجيها فما بلاصة تنحى منها ال prise، donc ما عادش يضربك الضوء. السيديات يمشيو عليها؟ نجم تسمع فيها موزيكا معناتها. الحقيقة السيديات قاعدين نطوروا فيه المنتوج، اما pour le moment مازلنا ما قداش سومو؟ قداش سومو؟ قداش سومو؟ قداش سومو؟ 21 دينار و500. 21 دينار و500. اعمل طالع شوف على شنو كنت تحكي. شيليون. اسمعني، فما واحد ما بيناتنا نحب نجربه يلعبها، فيصل بن زين. اما رقدها الواحد يلزمني يجي على جنبها. donc voilà اجا بجنبها، يلزمني على جنبها. juste اجي لحظة فيصل مع السادة المشاهدين، كان نحطوا الوحدة راه ما عادش يظهر فيصل، يلزمني هو بجنب من هنا شوية. ولا نجبدوا ولا لا، خذ كيما انت هكاك. voilà رزينا شوية هذايا، donc رزينا شوية. لا ما يلزمكش تشوف. لا لا ما اجا عند خوك، اجا عند خوك. لا بعيدة حاجة رزينه على الاخر، رد بالك غازي لطيح خاطر حاجة رزينه على الاخر. باهي voilà. اي فيصل شنو باش تبيع لنا اليوم؟ منين جبتوها هذايا؟ عسلامة. عسلامة ça va. كان تحب juste اجا بالجنب بشوية، voilà voilà، هنا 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 voilà، هاي كاميرا مقابله. عسلامة، مرحبا بكم. مرحبا بكم الكل، ما نشوفهاش، لا ما تخافش، خاطر قصير. c'est professionnel quoi. voilà voilà، احكي لنا شنو تبيع. لبينا لكم الرغبات نتاعكم الكل. ميرسي. طلباتكم الكل. احنا في خدمة الحريف والحريفات والحرفاء الكرام. عدا قلنا ناخذ لكم خاطركم ونلبيو لكم شنو تحبوا ونوفروا لكم ال matière اللي انتم تسحقوها على طول، صيف شتاء ربيع خريف كل شيء. هذا عائلي ولا خلينا ندخلوا ساعة فيها مسروقه ساعة. احنا في كل الحالات ما نخدموا كان للعائلة وللكبير والصغير، ونتعاملوا معاكم الكل باش الكلكم تكونوا satisfaits، نساء ورجال واموركم مريقله، ونحبوا الكل فرحانين لانه هالاله هذه العجيبة اللي نقدموها لكم توا هي اخذا بخاطركم وتلبية لمشاعركم. بالك اللي غالية على الاخر ولا donc رزينه. قداش رزنا الساعة؟ qualité prix، ما نحكيوش qualité. قداش رزنا؟ مش رزينه برشا، تنجم شنو 200 غرام كيف تنجم تحطها في الستوش، تحطها في ال sac، تحطها في les jeunes يحطوها في ال sac à dos. فما منها عايشك فشفشات خاطر قرجومتي صغيرة. القراج معناها نشوفوا لك ما يسالش باش نعملوا قطعه اخرى تركب معاها تولي تفشفش على جنب. لونها يتبدل حسب الطقس لمين. باهي شنو لونها الساعة؟ والله نحن changeant. يتبدل. طارق لحظة. حبك يتبدل يتجدد لونها يتبدل. اي الالوان شنو؟ شنو الالوان المتوفرة؟ لا multi اللي تحب انت. حسب انت ولا قاعدة تحس وقتها، قاعدة تتفرهد شنو. تتشارجي ولا بال pile؟ لا هي هي المشكلة نتاعنا، هي normalement خاطر انا يظل لي في اخر حلقة تضرب بها في الريح للمراكب. لا ما عرفتش طارق شو انا juste معناها خاطر لازم معلومة مهمة باش نجم نكملها. ال produit اللي توا قدامي هو ممنوع، معناها يشدك به الحاكم. ممنوع ما نبيعوش ممنوعات. بالحق اخر سؤال، اخر زوز اسئلة. ممنوع بالحق زوز اسئلة. لا مازال اخر زوز اسئلة. السؤال الاولاني تتاكل ولا ايه؟ ça dépend قال من نادي. reste à vérifier. نحن نذوقوها كان تاكل. انت لازمك تذوقها قبل. لا نحن ما هو المشكلة عندنا des experts يعملوا dégustation. والحاجة الثانية طارق قبل ما نكملوا، احنا نعملوا marketing. قداش السوم نتاعها؟ غالية راه رد بالك. غالية باهي برا ب 60 باهي. 60 شنو؟ 60 دينار. 60 دينار، شوف على شنو كنت تحكي. خرج لكم القطعة اللي أنا باش نبيعها لكم، اللي هي الفريجة. الفريجة. قلت لكم راني يظهر لي في اخر حلقة باش نضرب بيها في الريح للمراكب. والله طلع يبيع في الريح للمراكب، اقوى من هكا على فيصل. والله بديت حتى تحية كبيرة برشا les sponsors اللي ساهموا في نجاح l'émission هذايا، وتحية كبيرة برشا تمشي الميغالو ايفانت، ابرا كادابرا، سيمو تغام، ماسيمو دوناتي. تحية كبيرة برشا اليوم les sponsors نتاعنا الكل. ما ننساش كان البرنامج هذا ان شاء الله بقدر ربي والبرنامج ناجح بكم انتم بالساده المشاهدين، ب les invités نتاعنا، وخاصة بال public، وخاصة بال prod اللي تقف ورا البرنامج هذا من قناة التاسعة والا من وي برود. donc تحية كبيرة برشا اللي ساهم في نجاح l'émission الكل، les cadreurs الاولاد، خاصة تيزي، اقوى تيزي. انا جايك مرة باه مرة، شنو عندك جديد؟ شنو عندي جديد؟ مازلت كملت صورت court métrage مع كريم برحومه و rôle sympathique على الاخر، وان شاء الله في جانفي ماشية لبنان، عندي مسلسل لبناني. مسلسل لبناني كي مريم بن مولاهم بصراحة. لا مشيت déjà مرتين، رجلت اموري وصححت ال contrat، وان شاء الله معناتها مسلسل لبناني. وقتاش يبدا يتعدى؟ وقتاش؟ في رمضان ان شاء الله. في رمضان هذا. donc مانيش نراوك في chaîne ات توانسة؟ normalement لا. vu que مت معناتها منيحة. كلش كان يعاودوا يحييكم صعيب شوية معناتها. لا تونسية لبنانية. مش مثل تونسية لبنانية. تعرف تحكي لبناني ولا ايه؟ تنجم اخذ الكاميرا اللي قدامك. قول لهم سهريه كانت حلوة برشا في sans façon باللبناني. كثير حبيت السهرة معكم عن جد، انه كثير مهضومين. مهضومين. هاي سي لامين بتزيدي الكاميرا اللي مقابلتك. راح يا سيدي مربى والو. هذه l'émission راهي مليحة مليحة بزاف. امانه واش الطريقة نسبق بالجهاز ما تليقش في الادب اللي تجي في مراياتك. ارحم بابك. فيصل اقوى لقطة، فيصل بال anglais. بال anglais تصرف بال anglais. محليها l'émission، خرجت على العادة، حاجات حلوة جديدة، لا اسئلة اجوبه لا حتى شيء. بال anglais. بال anglais. تحية كبيرة مرة اخرى لمين مهدي، مروه، فيصل، طارق بعلوش، لبنى سديري، محمد الداش. كالعادة نكملوا بال parodie وتصفيق اقوى على دي جي دنجر. كملوا مع ال parodie، ليلتكم زينة، bye bye، ciao. Façon édition تقدم الشابة خيرة. الوقت سعيد نلبس من الفريد، ما لقيتني نجيب، انا مشني عايش، انا مشني عايش. فاتورة تورة وتبيب، اكراء وتطيب، موسى عند حبيب، عارف ياسر خايب، عارف ياسر خايب. قالت لي يا فريدة برا دبر خدمة، شوف راجل سعيدة عنده بالاميرة، وانا مشني عايش. قالت لي يا فريدة برا دبر خدمة، شوف راجل سعيدة عنده بالاميرة، انا مشني عايش. الوقت سعيد نلبس من الفريد، ما لقيتني نجيب، انا مشني عايش. فاتورة وتبيب، اكراء وتطيب، موسى اللي عند حبيب، عفي ياسر خايب. فاتورة وتبيب وغاز، لا لا ما ضوء والماء ما عندي، لا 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 لا. مش normal الدنيا ولا عايش حياتي مصدوم، وزهري ياسر معدوم، وليت ناكل في فوم، نتشهى في الكفتاجي، نتشهى في الكفتاجي. الفقر رابط بهيم، فيكم شي انسان كريم يمدلي شوية بحيم، نشري او كفتاجي وينك يا الدلاجي. قالت لي يا فريدة برا دبر خدمة، شوف راجل سعيدة عنده بالاميرة، انا مشني عايش. قالت لي يا فريدة برا دبر خدمة، شوف راجل سعيدة عنده بالاميرة، انا مشني عايش. الوقت سعيد نلبس من الفريد، ما لقيتني نجيب، انا مشني عايش. الوقت صعيب نلبس من الفريب، ما لقيت منين نجيب، انا مشني عايش. وقت صعيب، لا فلوس، لا لا لا. الفقر سعيد، ما لقيت ما لقيت ما لقيت منين نجيب. الفقر سعيد، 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 ما لقيت منين نجيب.